السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيفاش عاملين البنات؟ مزيانين بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم معنا مربى ديال الجزر والليمون اولا ديال خزو الحامض. نتمنىكم تعملوا هاد الجزر، كتجي لذيذه وبنينه بواحد الطريقه روعه. نعملوها الوليدات ديالنا اللي ما كياكلوش الجزر والحامض، فيها الفيتامينات. هانتوما عاد تشوفوا معنا المقادير، هانتوما كتشوفوا كيف كتجي. خليكم مع المقادير. 500 ديال غرام ديال الليمون ولا الحامض، 500 غرام ديال الجزر ولا خزو، 500 ديال غرام ديال السكر سنيده. غادي نقطعوا هاد الجزر، غنحيدوا له العظم ديالو من داخل العظم كامل، ونقيوها ونقطعوها مربعات، قطع مربعات، غنعملوهم يطيبوا. غنخويو عليهم السكر سنيده ونخليوها نبيتوها. نعملوها بالليل، نبيتو داك السكر سنيده مع الجزر يباتوا في الثلاجه حتى كيذوب داك السكر معانا. عاد كنردوهم يطيبوا في البوطه، كنقصوا لهم العافيه مهينه، خليوها حتى كطيب هاد المربى. وحنا مره كنحركوها باش ما طيحناش السكر، باش ما يتحرقش. عاد كان هاي دابا شتي كيفاش ملي خرجناها من الثلاجه هي مذوبه، هو كيذوب كيرجع بحال الماء. كنردوه دابا يطيب على بوطه، كنقصوا له بوطه ونخليوها يطيب. هي دابا كتغلي هاد المربى ديالنا. نتوما تشوفوا هاد الجزر ها هو كيفاش كيطيب. باش نطحنوا هاد الجزر وعاد غنضيفوا عليه العصير ديال الحامض، وإلا كان ناقص السكر غنزيدوا له. ها هي دابا كنزيدوا الحامض نطحنوه بالميكسر. ها هي دابا غنخوينا عليها هاد الحامض. دابا حنا غنطحنوها مزيان، غنبداو نطحنوا فيها وغنردوها تزيد طيب. وحنا كنقيسوا الذوق على حسب الذوق. السكر تقدر تعمل اقل من 500 غرام السكر وانتينا كتقيس. الا عجباتك جاتك حامضه شويه تزيد لها شويه ديال السكر، جاتك معوطه صافي تخلي على حسب الذوق ديالك، كل واحد يعمل الذوق. ها هي كيفاش دابا كطيب، كيفاش كترجع حتى كتقل. ها هي دابا حنايا طابت. حنا كنحطوها في القرعه ديالنا تكون ما احسن معقمه. نعملوها في الماء طايب، كنعقموهم ونخليهم حتى كينشفوا. عاد كنضيفوا عليها هاد المربى، كنخليوها كتجي واحد المربى لذيذه واعره وبنينه، فيها الحامض ولا الليمون، فيه الفيتامين سي. الجزر وليداتنا ما كيبغوش ياكلوها بهذه الطريقه هذه. وان شاء الله انا غنزل معكم مربى ديال القرع الحمراء، وهذا هو الشكل النهائي ديال المربى ديالنا.